السلام عليكم، معكم قناة تحليلاتكم. تدخلات عاجلة وقرارات نارية من الكابتن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي طبعا، وقرار إقالة مارسيل كولر المدير الفني السويسري للنادي الأهلي في الدرج حاليا، وعودة السيد عبد الحفيظ، وقرارات نارية وتصريحات نارية. لو انتم من عشاق النادي الأهلي وداعمين النادي الأهلي في البداية، اعملوا اعجاب للفيديو واشتراك في القناة او تفعيل الجرس علشان يوصلكم كل جديد، ويلا ندخل في تفاصيل الفيديو. طبعا الكابتن محمود الخطيب النهاردة رئيس النادي الأهلي بعد الهزيمة الغير متوقعة من شباب بلوزداد في الجولة الرابعة من دوري أبطال أفريقيا بهدف نظيف مقابل لا شيء، أخطاء كتيرة طبعا. الهدف في الدقيقة 91 أول الأخطاء قرارات مارسيل كولر والتشكيلة الغير لو جبت خصمك يحط التشكيلة دي مش هيحطها أفضل منك يا مارسيل كولر. ليه تلعب خالد عبد الفتاح باك رايت وأنت عندك أكرم توفيق وعندك عمر كمال عبد الواحد؟ طب ليه تلعب كريم الدبيس في نص الملعب وأنت عندك برضو مروان عطية؟ علامات استفهام كتيرة جدا جدا. الأخطاء التانية طبعا، أصل المباراة فيها أخطاء كتيرة، نتكلم على كل خطأ على حدة، ما شايلش الليلة مثلا لمارسيل كولر، ونغض النظر طبعا عن إدارة النادي الأهلي اللي هي ما دعمتش طبعا الفريق بصفقات على قوة ومستوى الناس اللي مشيت. عندك مثلا الموسم ده مشي من عندك محمد عبد المنعم في الدفاع، ما جبتش واحد في قوة محمد عبد المنعم، كان يطلع بالكرة ويمر وساعات يعمل اختراقات وساعات يعمل طبعا ركنيات وكده بيسجل أهداف. أنت ما جبتش انتدابات على مستوى محمد عبد المنعم في خط الدفاع. خط الوسط برضه طلعت انت واحد زي مروان عطية، مش مروان عطية، حمدي فتحي، وأيضا ما دعمتش في خط النص بمستوى حمدي فتحي. في الهجوم طلعت أحمد عبد القادر، طلعت محمد شريف قبلها، يا دوب انت جبت يا دوب واحد مثلا اللي هو الحمد لله ربنا رزقنا بيه اللي هو وسام ابو علي. تخيل لو وسام ابو علي ما كانش موجود في النادي الاهلي يبقى انت طلعت الصفقات كلها وما جبتش على خط الهجوم. عندك اكتر من 3 لعيبه في خط الهجوم انت محتاج فيهم تدعيمات، الجناح اليمين والجناح الشمال، خاصه بعد طبعا نزول مستوى باستا وحسين الشحات، فانت ما دعمتش برضه بصفقات. قسم اخطاء على الإدارة وقسم أخطاء طبعا على مارسيل كولر. والقسم الثالث طبعا من هزيمة النهاردة اللي هو خطأ فادح لمحمد الشناوي. الكرة جاية لك يا محمد الشناوي ضعيفة جدا جدا، تقدر تصدها تمسكها بإيدك أصلا، لو ما صدتهاش ومسكتها بإيدك تقدر تصدها وتطلعها على جنب من الجنبين، لكن أنت تصدها وتحطها قدامك كده بتصلحها للمهاجم اللي جاي، فدي حاجة، وخاصة إن الكرة ضعيفة جدا جدا. أيوة محمد الشناوي فاقد الثقة بعد الهجوم من جماهير النادي الأهلي، برضه اللي يتحمل مسؤولية الهزيمة بتاعت النهاردة بسبب قلة الثقة طبعا في اللاعبين، بسبب الهجوم الغير مبرر بالنسبة لجماهير النادي الأهلي، سواء على كابتن الفريق محمد الشناوي ومطالبته بالرحيل مع محمود كهرباء وعدة لاعبين طبعا، وهاجموا اللاعبين وشتموهم في المباريات اللي فاتت، فأدت إلى عدم الثقة في النفس طبعا من لاعيبة النادي الأهلي وخاصة محمد الشناوي كابتن الفريق. فأخطاء يا جماعة متراكبة، أخطاء مش خطأ واحد. مثلا مارسيل كولر يتحمل النسبة الكبيرة جدا، لأن أصلا لو هو حاطط التشكيلة دي وهو فاكر نفسه إن هو دلوقتي حاطط الصح، يبقى ده ما يصلحش للنادي الأهلي، لأن كده أنت مش عارف التشكيلة الصح. مع إنك أنت لو جبت أثر أهلاوي هيقول لك مثلا تلعب أكرم توفيق أو عمر كمال عبد الواحد، ما تلعبش خالد عبد الفتاح. لو جبت واحد برضه أصغر واحد في النادي الأهلي هيقول لك العب بمروان عطية وما بتبتديش طبعا بكريم الدبيس. انت لو متعمد الحاجة دي مش هتعملها افضل من انك انت تخدم الخصم بتاعك بالطريقة اللي انت لعبت بيها النهاردة. فعامة قرارات مستعجلة من كابتن محمود الخطيب، اتصل طبعا في اتصال عاجل، ما استناش ان هم الفريق يوصل القاهرة مثلا، لا، عمل على طول مداخلة يا جماعة عبر الفيديو كونفرنس، واتصل بمارسيل كولر وكان شديد عليه في اللهجة طبعا، واداه انذار، ويعتبر عاوز تقول عليه انذار، عاوز تقول عليها نصيحة شديدة، المهم اداه انذار، قال له ان يعتبر انت كده بتحط اللمسات الأخيرة في تواجدك في النادي الأهلي وجماهيره على طول مطالبين إن احنا نفوز بالبطولات علشان نرضيهم. النادي الأهلي يستحق إن هو يكون في الصدارة من أول 4 جولات ويكون صدارة المجموعة أمر طبيعي، لكن أنت حاليا دخلتنا في حسبة إحنا في غنى عنها. حاليا النادي الأهلي في المركز الأول أي نعم، ولكن عنده 7 نقاط بفارق نقطة، ولسه فريق بكرة طبعا رونالدو بيترس اللي هو طبعا الجنوب أفريقيا اللي مباراة لو فازها هيبقى عنده مثلا 8 نقاط، يبقى هو في الصدارة وأنت في المركز الثاني.
وهتروح المباراة اللي جاية الجولة الخامسة هتكون بره ملعبك، لو انت خسرتها هتبقى في مأزق حقيقي جدا جدا، وهتبقى في المركز الثالث. خاصة احنا عارفين طبعا النادي الأهلي لما بيوصل دور ال16 أو الأدوار الإقصائية طبعا بمركز تاني أو يوصل على الحركرك زي ما بيقولوا، بيأدي أفضل مواسمه فعلا، ولكن احنا مش عايزين نوصل للنقطة دي. لا، فاديها مارسيل كولر، عيد حساباتك لأن قرار الرحيل أقرب. أنت بتنفذ دلوقتي نفس الأخطاء اللي ارتكبها موسيماني في آخر أيام مع النادي الأهلي. إنجازاتك كتيرة في النادي الأهلي، محدش أنكر كده، ولكن النادي الأهلي مطالب بالمزيد، مطالب بالأداء الجيد. وأنا أتوقع أن مارسيل كولر طبعا هيتم إقالته، بس اللي مأزم المشكلة واللي موقف عدم الإقالة دلوقتي حاجة مهمة جدا، وهي إيه بقى؟ وهي كأس العالم للأندية 2025 اللي بعد 5 شهور. فإحنا عايزين استقرار على مستوى النادي. في حالة إقالته طبعا لسه عاوز تجيب فايلر، في أنباء طبعا بتقول عودة فايلر إلى النادي الأهلي، ولكن يا جماعة ما أظنش إن النادي الأهلي هيرجع فايلر اللي سابنا في وقت حرج جدا جدا، مش هينفع ان هو يرجعه تاني وهيمشي ورا قرارات مرات ومش عارف ايه، والنوعيه دي من المدربين مش هتصلح مع النادي الاهلي. فعامة قرار إقالة مارسيل كولر يعتبر تم توقيعه وأخذه من قبل إدارة النادي الأهلي وحطه في الدرج. في أي لحظة كده تسمع عن خبر إقالة مارسيل كولر أو فسخ عقد مارسيل كولر بالتراضي. عودة فايلر أو ما عودتش فايلر يعني بنسبة 70%، لا، فايلر مش هيرجع، برغم ان في انباء كتيره بتقول ان عوده فايلر بعد مارسيل كولر، ولكن ما توقعش في كده. ولكن عوده طبعا سيد عبد الحفيظ بقوه. سيد عبد الحفيظ لازم يرجع يا جماعه لمدير الكره في النادي الاهلي بشخصيته يا جماعه واستراتيجيته مع اللعيبه، وازاي بيتعامل مع اللعيبه على المستوى النفسي والمستوى الانسان طبعا والمستوى الانضباطي. يجب طبعا من كابتن محمود الخطيب اذا تم اقاله مارسيل كولر على طول يجي بسيد عبد الحفيظ كمدير للكورة في النادي الأهلي، بغض النظر عن مين هيكون المدير الفني سواء حتى أجنبي أو حتى مصري. عامة يا جماعة هزيمة غير متوقعة وهزيمة تقيلة للنادي الأهلي، رغم إن هي بهدف مقابل لا شيء، ولكن بسبب الأداء السيء للنادي الأهلي وبسبب إن هي جت في الدقيقة 91 فيعتبر نتيجة تقيلة وهزيمة تقيلة بالنسبة للنادي الأهلي، خاصة إن شباب بلوزداد عمره ما فاز علينا قبل كده ولا سجل فينا أهداف. سجل فينا في المباراتين دول بس هدفين، مباراة ال6-1 في القاهرة ومباراة ال1-0 دلوقتي في الجزائر. هو بتاريخه كله احنا واجهناه 4 مرات، مرة تعادلنا 0، مرتين تعادلنا 0-0، ومرتين فزنا 1-0 و1-0. ففي تاريخه كله ما فازش على النادي، ما سجلش في النادي الأهلي أهداف. في مباراتين بس بتاعة الذهاب والعودة سجل هدفين، فده برضو إنذار وجرس إنذار شديد بالنسبة طبعا للنادي الأهلي في البطولات اللي جاية، وخاصة زي ما قلنا المهم جدا نظهر بشكل طيب في كأس العالم للأندية. في النهاية يا جماعة نتمنى التوفيق للنادي الأهلي بإذن الله. ما تنسوش الدعم المجاني، الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل الجرس علشان يوصلكم كل إشعار. كان معكم قناة تحليلاتكم، سلام عليكم.